كيف تكون الخطوة الأولى بعد الوداع؟ أستاذ مهند، شايف من اثنين يفترقون وواحد يمشي بهذا الاتجاه وواحد بالاتجاه الآخر، واحد يمشي وممكن يلتفت ويوقف ويحضر نفسه ودموعه على أساس الثاني ممكن يلتفت أيضا، بس الثاني يروح يكمل وما يلتفت. فهذا هو، مشيت وما قلت بوداعك حكاية، مشيت وكلها حست بينا الولاية. الله. وقت نتفارق وما ندري خسرانين، وياهو البينا لازم يرفع الراية. الله. وقت تبعد عيونك عني شي حسيت أحب أوقف وهواي قبال المراية. الله الله. وقت خلاني ما غمض عيون أيام، وأنا الما تشبع من النوم الهواية. الله. أنا طبت الغابة إحساسي هذا الليل، إلا قاني شعل فانوسه وياي، إلا قاني أخذني من إيدي على الدكتور، يا دكتور هذا اللي يعرف دواية.